السلام عليكم. هنيئا للمتحررات من الحجاب. هكذا صارت التهنئات تطلق للفتيات اللواتي يبادرن بخلع الحجاب، خاصة مع تخصيص يوم لخلع الحجاب تحت مسمى نو هجاب داي، مع شعارات براقة ومع صيحات وهاشتاجات كثيرة صارت دارجة هذه الأيام، منها حريتي وجسدي ملكي والسلطة الأبوية والذكورية وغيرها الكثير التي تطمح إلى نشر ثقافة نزع الحجاب والثورة على العديد من الضوابط الأخلاقية وحتى الدينية. ومن تنزعه تدخل بقائمة المناضلات ضد الحجاب الثائرات المتحررات، والأهم القدوات. هذه الظاهرة من أكثر الظواهر المسلط الضوء عليها في هذه الآونة، حتى وصل الأمر ببعض الفتيات أن تفتح كاميرا البث المباشر على الفيسبوك مثلا وتبادر بخلع الحجاب معلنة وصولها للحرية المنشودة. فبعد سنوات ربما من التزام الفتاة بالحجاب قد تنزعه وتتخلص منه، مغيرة صورتها الشخصية على مواقع التواصل الاجتماعي، منطلقة بحلة جديدة، فتبدأ معركة التعليقات بين المؤيدين لفعلها تحت بند الحرية الشخصية، وبين المعارضين الذين يبدأون بسرد الأحاديث والآيات الدالة على فرضيته وأنه هوية المسلمة ودليل عفتها، وربما يصل بهم الأمر إلى تكفيرها وإخراجها من الدين كله. فإما أن يقابلوا بالحظر أو النقاش الذي مداره حول أنني لم أؤذي أحد بخياري، وأن الله لا يعبد كراهية، فلا كراهية في الدين. من اللافت أن هذه الظاهرة قد طفت على السطح تزامنا مع الثورات في مختلف البلدان العربية، من مصر إلى سوريا وتونس وغيرها من الدول التي شهدت تلك الأحداث التاريخية، والتي مضمونها عند البعض الثورة على كل شيء والرفض لكل شيء بدون تفريق بين حكام طغاة وأنظمة سياسية أو عادات أو تقاليد أو ضوابط مجتمعية أو حتى دينية. كذلك خيبة الأمل التي رافقت مريدي بعض المشايخ والدعاة بعد ظهور مواقفهم على العلم من الثورات التي كانت أدنى من توقعات الشباب، فكانت النتيجة ظواهر كثيرة أبرزها الإلحاد، ومن ضمنها نزع الحجاب ونبذ أحكام من الدين. وبالنظر في حال النساء اللواتي بادرن لخلع الحجاب، هناك قسم منهن انتظرن الوصول إلى أوروبا لتتجرأ على أخذ مثل هذا القرار. فالمجتمع الذي شجعهن على الحجاب وشكل جزءا من ثقافته وعلامة على عفته وتدينه لم يعد موجودا في شوارع أوروبا وأمريكا، بل على العكس فهو مجتمع بلا قيود ولا ضوابط. في المجتمع السوري مثلا وعند بعض العوائل وليس كلها، كان الحجاب هو عبارة عن واجهة اجتماعية وتعطي مكانة مرموقة للعائلة بين الناس ومزيد من الاحترام والرضا المجتمعي عنه. كما إن بعض العوائل كانت تعمد إلى إجبار الفتاة على الحجاب لفتح باب النصيب، ألا وهو الزواج، فزرعت بابنتها أن الظاهر هو المهم وأن المظهر هو الأساس، والله يغفر ما أسرته النفوس، لكن ألسنة الناس لا ترحم، والفضيحة تصل لسابع ولد. وهذا التصور أيضا له ما له وعليه ما عليه. ومن أهم سلبياته إشكاليات التخلي عن الحجاب التي نراها اليوم. فلنراجع فيديوهات النساء اللواتي خلعن الحجاب علانية أمام الجمهور للبحث عن المبررات الدافعة لذلك. ستلحظ غياب الغاية من الحجاب عن تفكيرهن تماما، وتهوينا أو تهويل له بين اختزال يجعل الحجاب عنوان الأخلاق والفضيلة والعفة، وبين تفريط يجعله قطعة قماش لا تقدم ولا تؤخر ولا تؤثر على النفس والأخلاق أو السلوك بشيء، بل ربما يحمل بعض المحجبات على التستر تحته لممارسة الفواحش. ومع الانفتاح الكبير إذا صح التعبير، ومع التأثير الذي لا يمكن أن ننكره لمواقع التواصل الاجتماعي وبين ما يسمون بالمؤثرين وسلوك بعضهم لهذا الطريق، بات الحجاب قيدا على الحرية عند البعض، فهي تريد مواكبة الموضة وأن تكون مميزة وترند. فماذا تفعل مع غطاء الرأس؟ فبدأت بتغيير شكله إلى توربان مثلا، فغطت شعرها وأخرجت رقبتها وأذنيها، أو جعلته منسدلا على شعرها مظهرة مقدمة الشعر، أو كان شفافا أو مرتخيا، تارة تلفه وتارة تتركه يكشف ما تحته، أو ربما تلفه كاملا وتتفنن في لبسها. فالحجاب عندها لا يمنعها من لبس البنطلون الضيق أو حتى التنورة القصيرة
أو ربما ملابس السباحة. وواقعيا تغير لغة العصر والترويج لفكرة تقديس الجسد تبقى المؤثر الأقوى على الشباب والفتيات، فالشاب ينجذب للفتاة الغير محجبة ويتمتع بالنظر إليها وتلفت نظره أكثر من زوجته القابعة في البيت مع الأولاد، فترى من نفسها الانتقاص وقلة الثقة بنفسها، فتبدأ مجاراة من حولها حتى تصل إلى مرحلة أنها اختنقت من الحجاب وتضع الأعاذير وفوق الأعاذير والفتاوى المنحرفة التي تخدر الضمير حتى تنزعه واثقة الخطى. لقد باتت المحجبة تحت تأثير عام يطغى عليه التصوير والفيديوهات الفاضحة وسطوة اللايكات والتعليقات وحب الظهور والتميز، وهذا ما يسمى بالتأثير المجتمعي. وهذا التأثير المذموم يتناغم مع طبيعة الفتاة المجبولة على حب التزين، فصار الحجاب منافيا لجمالها وشياكتها وأنوثتها. كذلك انتشار الصفحات والمواقع المؤيدة لخلع الحجاب وارتفاع الأصوات المنادية بنزعه عن المرأة ونسبه إلى جماعات دينية معينة تحت إيديولوجيا سياسية، وتغييب الخطاب الديني الموضح للشبهات التي تدور حوله وتثبت فرضيته. في مصر مثلا وفي عام 2015 نادى الصحفي والكاتب العلماني الشريف الشوباشي النساء إلى التجمع تحت مليونية اسمها مليونية خلع الحجاب، ذلك في ميدان التحرير رمز الثورة المصرية وإسقاط الأنظمة الدكتاتورية، وكأنه جعل فساد حال المرأة المصرية سببه الحجاب، حيث وصف دعوته هذه دعوة من أجل التحرر من المفاهيم الواردة من الحركة الوهابية. فصيحات تحرير المرأة النسوية تحرير الذات لعبت الدور الأكبر في انتشار ظاهرة خلع الحجاب، كذلك بث فكرة أن الحريات بدون حدود ولا ضوابط وكلها متاحة للتطبيق ولا يسمح للآخرين بالإنكار، جعل الدين مستباحا للاعتراض على أحكامه وتشريعاته والتشكيك بما جاء فيه، تصويره الأحكام الشرعية على أنها حبل يلف عنق المرأة وسجن روحها وقوتها وكبت لمشاعرها ورغباتها. ففي مقالة انتشرت مؤخرا ويعاد نشرها بين الحين والآخر كانت قد تناولت موضوع الحجاب وتحديات المرأة التي قررت الالتزام به. قالت صاحبة المقال ديما السكران أن كل النساء بدون استثناء جبلن على حب التزين والتجمل ولفت أنظار الرجال، ملتزمات كنا أو غير ملتزمات على حد وصفها. وأضافت: نعم، نحن نتمنى لو يلامس الهواء شعرنا ونشعر به يتخلل ملابسنا الخفيفة. وقالت أيضا: نعم، نحن نحب أن يرى الآخرون رجالا ونساء كم نبدو فاتنات بملابسنا القصيرة وشعورنا المصففة. وادعت على لسان النساء: نحن نشعر بالحسرة حين تتعلق عيون رجل يعجبنا بامرأة غير محجبة، ونحن نعلم يقينا أننا بلا حجاب أجمل منها، ونحن نشعر بأن الحجاب يحرمنا من أشياء كثيرة كنا لا نستطيع فعلها لو لم نكن محجبات. وقالت: نحن يؤلمنا جدا أن يقال لنا ليس من المناسب أن تفعلي ذلك لأنك محجبة. حقيقة لا أعرف ما هي الدراسة أو الاستبيان الذي مكن الكاتبة من الوصول إلى هذا التعميم حتى استطاعت أن تشمل بكلامها كل امرأة مسلمة محجبة. كيف استطاعت أن تشق عن قلوب المؤمنات وتكشف ما يدور في تفكير كل محجبة لتصل إلى نتيجة مفادها أنها في كل يوم أمام مرآتها تعيش صراع خلع الحجاب أو الخروج به، وأن كل امرأة تتمنى لو أنها تستطيع خلع جلبابها ليرى كل الرجال مفاتنها. هذا التعميم المطلق على كافة النساء الذي تحدثت عنه الكاتبة فيه مغالطات كبيرة، فهو يتناقض مع جوهر الأمر والنهي في الشريعة، إذ تعظيم الأمر هو من تعظيم الله وكامل التسليم. وهذا الكلام فيه جرأة الاعتراض على الأحكام الشرعية ومنطق المقارنة مع الرجال وإشعار المقابل بثقل الأمر الرباني، فهو مغالطة في أصلها وتتناقض مع جوهر التكليف، فالله لن يكلفنا بما لا نطيق. ثم إن منظومة العفاف الإسلامية مؤطرة بأطر تخص الرجال والنساء تفرض عليهم غض البصر وستر العورات، فالمسلمة حينما تخرج مرتدية الحجاب تكون مطمئنة النفس ولديها هدف وغاية واضحين تسعى نحوهما، وكل تركيزها على إنسانيتها وليس كأنثى تعرض جسدها أمام الرجال وترد عن نفسها النظرات الشهوانية الدونية التي قد تطالها. فالحجاب فريضة فرضها الله على النساء ولنا الأجر والثواب،
وقد حفت الجنة بالمكاره، وإن ترك الحجاب هو معصية وترك فريضة. صحيح أنك قد تكونين غريبة في مجتمعك أو ربما بين أفراد أسرتك، لكن طوبى للغرباء، وأن لكل نفس هوى وميولا إن لم يزكيها المرء ويضبطها قد تجمح به لما يغضب الله. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. والثقل الذي تشعر به المرأة ما يلبث أن يزول بعد الاستعانة بالله، كما التعب الذي يكون مع استيقاظك من لذة نومك لصلاة الفجر أو صيامك في يوم شديد الحر في رمضان. فالحجاب أمر الله وفطرة الله مهما حاولوا طمس هذه الفطرة. يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا، ولباس التقوى ذلك خير، ولباس التقوى ذلك خير، ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. بالمقابل هذا الحجاب أو الزي الشرعي الذي قد ثبتت فرضيته بنصوص القرآن الكريم والسنة النبوية المطهرة لا يمكن أن نحمله أكثر مما يحتمل، ولا يمكن أن نختزل الأحكام التي نص عليها الإسلام بغطاء رأس وجلباب. فالناظر بقوانين والتشريعات الإسلامية التي تخص الجسد مثلا تراها تحيط بكل جزئياته من البصر والسمع والشم والذوق والكلام وكل الجوارح وغيرها من تفصيلات شملت الذكر والأنثى. كما أنه لا يمكن القول بأن من ترتدي الحجاب قد حملت صك العفة والصلاح، ولا تصنف غير المحجبة بأوصاف لا تليق، فتعامل وكأنها خارجة عن الدين، فيدفعها ذلك التصنيف إلى ترك الصلاة ثم أركان الإسلام والإيمان، ثم ينتهي بها المطاف بترك الدين كله فعليا، وكأن حساب الناس مبني على أساس اللباس، هذه إلى الجنة وتلك إلى النار. ويجب أن لا ننسى بأن القلب العامر بمحبة الله تعالى والإيمان به وتقواه سيستدل ذاتيا على أوامر الباري سبحانه وتعالى، ويستدل عليه بدعاة الخير والإحسان بالحكمة والموعظة الحسنة، لا بالتنفير واللمز والغمز الذي قد يمارسه البعض. نعود إلى مربط الفرس كما يقولون، إلى النواة الأولى التي إما أن تساهم بغرس الحجاب كسائر الفروض بنفس الفتاة بطريقة سوية، وإما أن تكون يدا في سعيها لخلعه والتخلص منه عند أول فرصة. عن الأسرة ودور الأب والأم أتحدث في مسألة الحجاب على الخصوص، فهل كان أبوين مسلمين حقا في سلوكهما وتعاملهما فيما بينهما ومع أولادهما ومن حولهما أم لا؟ فالفتاة التي يجبرها أبوها على الحجاب هل تراه وقافا عند حدود الله؟ هل راعى حق الله في ابنته باحتضانها والرأفة بها وإعطائها حقوقها من تقبل واحترام وتنشئة وعدل وإحسان وتعليم؟ أم أنه كان العصا المتسلط عليها مع إخوتها وهي العار إن لم يدس بالتراب فإنه يغلف ويحجب عن أعين الناظرين؟ هل كانت الأم صادقة في دعوة ابنتها للحجاب قدوة لها في حجب لسانها عما لا يحل من كذب وغيبة ونميمة وسوء في الخلق؟ أم أن مدار الإيمان عندها حول الحجاب وحده؟ تحجبي وافعلي ما شئت. بقي أن نسأل كيف يكون موقف الأب والأم أو حتى الزوج من زوجته التي أرادت نزع الحجاب؟ كيف يمكن أن يعالج هذا الأمر؟ يمكن القول بأن الواجب على الولي قبل أن يلبس ابنته الحجاب أن يوضح دلائل فرضيته وغايته والحكمة من تشريعه وعاقبة تركه، وذلك بالإقناع بالأدلة الصحيحة وإزالة الشبهات التي قد تدور في فكر المرأة. كذلك الاستعانة بمختص شرعي أن لم يستطع الولي الإجابة على كل التساؤلات. ولا ننسى أن الاحتضان والمساعدة ومحاولة تفهم الأسباب سلوكيات تساهم بشكل كبير في ترك أثر بالنفس وتشكل طريقا للعودة إلى الحجاب. وبالمقابل فإن النبذ أو التعنيف أو الإهانة يزيد من النفور ويزرع الكره في القلب للدين كله والسعي للتفلت من أحكامه ولو في ظلمات الليل. وختاما أقول: التقوى تستر عورات القلب، والحجاب
يستر عورات الجسد. إذا وجدتم الحلقة مفيدة فأذكركم بمشاركتها والمبادرة بإعجاب والتعليق برأيكم بالموافقة أو التصويب، فهذا يدفعني وكل من يساهم في هذه الحلقة لتقديم المزيد والأفضل. دمتم في رعاية الله.